انت ايش تبين؟ قاعد تراقبيني هني؟ انتي من صدقك رحتي شفتي وائل من غير راي هاشم؟ انا مو رايحة اشوف وائل، كنت رايحة اتفاهم مع هاشم. وش قال؟ خيرني بينه وبين الشغل مع وائل. وانت ايش قلتي؟ انا ما راح اخلي غيرته تخرب حياتي، وباكر بروح حق وائل واتفق معاه على كل شيء. وهاشم؟ هاشم خلي غيرته تنفعه، وخل يشوف شنو راح يصير. بس حرام يا صفاء، هاشم وايد يحبك. يحبني ليش ما يضحي علشاني؟ ايش فيها اذا انا اشتغلت مع وائل؟ هذا اذا كان يحبني المفروض انه يحترم رايي، ولا المفروض بس لازم انا اللي اسوي له اللي يبيه؟ بس حرام عليك، والله هاشم ما يستاهل هالمعامله منك. لا والله، هذا اللي ناقص بعد. اختي.